حجي اليوم هاي لمن الصفطين؟ هاي للاولاد، اولادنا الواقفين. ايه. جابين من نذكرهم، احنا نايمين النهار كله بالحواش. إيه. ومكاتلهم البرد. يعني هسه والعيلة عليهم لو عند رجلين الا وياهم، صدق بالحسين. ما عند رجلين مقرمه يا يمه، يحفظكم الحسين وينصركم. ان شاء الله خير حجية. أيوة. ان شاء الله بعد روحي. هاي اليوم الحجية مسويه حمله على البطانيات تودين للمتظاهرين، وان شاء الله ما نقص، وان شاء الله اللي نقدر عليه ما نقصر ان شاء الله. ودعواتكم ان الحجية شوية حالتها الصحية تعبانة. اي والله يا يمه تعبانة ومقرمه، ويحفظكم الحسين ويحفظ جميع الشباب ان شاء الله. ان شاء الله ينصركم، ينصركم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. يلا توكل على الله وديهم هسه راح اروح. يلا متعانه عليكم. اي والله متعانه على كل شوية. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله تزول، ما يبقى كل فاسد بعون الله. ان شاء الله.